السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بص يا ست الكل، عشان تتعلمي بقى ترفعي اي مقاسات للانتريه بتاعك او للركنه بتاعتك، عشان بعد كده لما اجي اسالك اقولك ارجعي للفيديو بتاع رفع الركنه خلاص او رفع الانتريه. بص يا ستي، دي كنبه صغيره اهي، تمام زي ما انت شايفه. الانتريه الستاندر العادي جدا خالص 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 بيتكون من 2 كنبه، واحده متر ونص وواحده متر خلاص، ومعاه 2 كرسيين او 2 فوتيه او 2 زي اللي انتوا بتسموه. في ناس بيبقوا عندهم 4 كراسي، وفي ناس وكنبه، وفي ناس بيبقى عندهم 2 كنبه و2 كرسي خلاص. واتيفر بقى ايا كان، هعلمك ازاي ترفعي المقاسات بمنتهى السهوله خلاص، بمزوره او بمتر. انا هجيب لك الاصعب اهو، المتر زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا المتر خلاص. هحط التليفون على الستاند وهوريكي دلوقتي معايا ترفعي المقاسات ازاي. اولا عشان تبقي عارفه حاجه، الطول اللي هو ايه ده بصي كده اهو يا حبيبتي، ده كده اهو طول الكنبه من فوق لتحت كده اهو، ده اسمه عرض الكنبه خلاص عشان نبقى مركزين. ده طول الكنبه اهو، من اليد لليد ده اسمه الطول خلاص. من الظهر للقاعده دي اسمها العرض خلاص. تعالي بقى هعلمك ازاي بمنتهى السهولة ترفعي المقاسات يا ست الكل. بص يا ستي، نعمل ايه؟ نعمل زوم اهو، وتعالي من الاول من هنا خلاص، من اول اليد اهي تمام كده اهو. هتروحي ماسكه المازوره بتاعتك او المتر اهو، المتر خلاص، وهتيجي من اول تحت من هنا اهو، شايفه تحت من هنا اهو، شايفه دي الحته دي اهي اللي انا بشاور لك عليها دي اهي. هعمل لك تاني اهو من عند الرجل، بصي رجل الكنب، رجل الكرسي اهي، رجل الانتريه اهي خلاص، دي الرجل، بصي دي الرجل اهي تمام. وهتيجي من عند الرجل اهو كده اهو، وتقيسي لي كده اهو من عند الرجل، بصي من عند الرجل كده اهو، وتريحي ايدك خالص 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 خالص، وتطلعي بقى كده اهو. بصي اهو تطلعي بتدويره كده اهو، شايفه؟ يبقى من عند تحت اهو وتريحي ايدك، تريحي ايدك كده اهو كده اهو كده اهو كده اهو، وتطلعي زي ما انت شايفه كده اهو خلاص. تطلعي لي كده اهو، وهتيجي من اول هنا اهو كده اهو تاني اهو، من ناحيه ما انتهينا بقى خلاص، وتقيسي تاني كده اهو لحد الاخر كده اهو خلاص، لحد بصي فين، لحد بدايه نهايه الكنبه الثانيه اهي كده اهو وبرده تنزلي برده كده اهو خلاص، تنزلي برده الناحيه الثانيه خلاص. اما الطول عرض الكنبه ده، عرض الكنبه ملناش دعوه بيه خلاص، لان هو بيبقى ده 2 وربع عرض القماش خلاص. يبقى هتريحي ايديكي كده اهو كده اهو كده اهو كده اهو كده اهو، بصي كده اهو كده اهو كده اهو كده اهو، والناحيه التانيه برده كده اهو، لحد لما تنزلي من عند اليد كده اهو الناحيه التانيه اهي، لحد كده اهو، بصي لحد الرجل كده اهو، بصي اهي خلاص. وتريحي برده ايدك برده وانتي بتقيسي خلاص، يعني من اول هنا اهو وتطلعي تطلعي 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 لحد كده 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 كده، وتنزلي الناحيه التانيه خلاص يا حبيبه قلبي. دي رفع المقاسات. اما الطول ده ملكيش علاقه بيه، تمام كده؟ يلا قولوا لي فهمتوني في الفيديوهات ولا لا.